متجهين إلى بغداد، عاصمة العباسيين، بقيادة هولاكو. إن شاء الله نوصل ب7 الصبح. خلوكم ويانا من بغداد. خسرنا 5. هذا متخرج وهذا متخرج. انا يتيم وحيد، صح انت. طالب ترام. عمي خليه عقب جسوره يعيننا. رئيس الوزراء المحترم محمد الشياع السوداني، خلي بال على هاي الشباب العراقيين. اي والله. بس انا عندي بس علم. الرشيد. شارع الرشيد بالحله الجديده. الحلة الجديدة. امريكا ما لهم دلال. ما عندنا دلات. ما عندهم. طلع شنو؟ طلع orange. وين الرسم مالتك هذا؟ طبعا احد الرسامين عباس. نريد من أحد. ولا يزرع. هاي ابو نار 86. إيه. بس خلي الكاميرا عادل عادل. يلا هاي عليك عمي. ما عليه على الرسم. على الرسمة. عليه ما شايفين. يلا. يلا. والله حلو بس مريحة. لا مو للبيع هاي. لا بس عرض، بس عرض. مو عليه. حبيبي والله. لا بيعها ما حد ياخذها. ما حد يشتريها. لا. انتم وين رسماتكم؟ انا هاي رسمتي، هذا راسم الجاحظ. والله حلوة. هذا طبعا مكان ال art. مع رسم الالوان مالتي. وانا جنيد مالتك رسمة الالوان؟ الالوان دائما. والله حلوة، لا بيها تعبير، شنو تعبيره بالله؟ مال القيات. حياتي كلها الوانها جميله. شنو تعبيره؟ بس قزح وجهك. حلو والله، انت مالتك حاط شنو تعبير؟ انا تعبر عن الحياه. تعبير عن الحياة؟ ايوه، الهواء الطلق. حلو. والله تعبير قوي من الفنانين من شارع رشيد. هذا استاذ جامع معهد فنون جميله. اهلا وسهلا والله، اهلا وسهلا. شرف. حبيبي الشرف. انا خريج ماجستير فنون جميله. اكاديمي. اكاديمي، اهلا وسهلا. وين الرسمه مالتك استاذ؟ وين الرسمه مالتك استاذ؟ استاذ، احنا اليوم منتدى ان شاء الله. إن شاء الله. قدمنا بعض اللوحات والرسمات ان شاء الله. إيه، اذا تحب استاذ اوريك ان شاء الله شغل استاذ. هاي اللوحه هنا مزيج بين التراثي والماضي. حلو. بين الرصاصي والجاهلي. حلو. اي استاذ، اذا ما عندك شيء ان شاء الله انا اوديك على باقي الرسومات، ان شاء الله احنا اعجابكم. حبيبي. إيه، ان شاء الله مزيج. مزيد. هي من الاقدم. القهوة؟ متنبي ولا شارع رشيد هذا؟ متنبي هذا. متنبي؟ تأسست عام 1956. 56. المكان التاريخي هنا. هاي 1956. بال 1956 توفى الشيخ محمود الطير. حزوره بقول لك ياكل ما ياكل. الاسد، قل الاسد. إيه، الاسد الاسد. يقول لك طلع من القبر وصايبه خبر. شنو هذا؟ صايبه خبر. امه داعيت له. يعني ويا الاكل خليه. طلع من القبر وصايبه خبر. بصل. لا، بصل. شيء. بصل بصل. بطل الاخضر. اي احكي. طيب. وانا عبالنا يلا طبعا واحد يشرح لنا على المتنبي. عام 1958 كتب اول ديوان شعري وهو اسمه اللؤلؤ. اللؤلؤ. ديوان اللؤلؤ. من هذا الديوان، خلال هذا الديوان هو اشتهر المتنبي. راح اجى لبغداد. هو حبيبي. اسمه الطيب المتنبي، مر بشارع المتنبي وكتب هذا ديوان اللؤلؤه شارع المتنبي. حلو. هو اسمه الطيب ابو المتنبي. اسمه المتنبي سمعت؟ إيه، المتنبي الطيب. إيه. والله تدينا وين المتنبي بن محمد بن جاسم الجواهري. يعني هو هذا البن المتنبي؟ ايه، هو مو بناء، هو طب بهذا الشارع فسموه على اسمه. وعلى الازرق شو نساوي؟ حبيبي المتنبي المتنبي. غوالي تشاد عزاز الله يحفظكم لا جبال. بسرعة بسرعة حتى الاطفال. روح راس مال جوال سيارة هذا. هذا الجزء انا ما ادري بيه ترى. وين وديك؟ وين نزلنا على حيث. حلف القمر لون الورود لون كان هاي شاي السادة حتى القزازه كذا. الشاي السادة. يسمونه شاي العروسة هذا. شاي بغداد الاصيل. اي والله. والله شيء هذا شاي دينه. شاي دينا. ترى دينه. والله دينا. حارقينه. لا لا، شاي بغداد الاصيل، الشاي السبعينات. شاي السبعينات اي والله. شوفه شوفه. ايه، كان جدي الله يرحمه يشرب والدتي كان فأنا جيت- نفسه اثار هذا. ايه. اثار بغداد. الله يرحمه جدي. اي والله، الله يرحمك يا جدي. هو عايش طلع. طيب يا هلا يا هلا، حيا الله جاوين. نسوي بطوله بين واحد جدي واحد جدي واحد جدي عبد الله قام. اوكي اوكي، خذ راسك. لا ولا درجه. ما يجي اشوف. الو، السلام عليكم. احنا اليوم بغداد البيروتي. بيروتي مع الكابتن الكبير حارس ويا عبد الله السائح العراقي يرجع للعراق. حبيبي. انا الكابتن مال صالح. نورتنا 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 في البيروت. راح يروح لامريكا. كان مصطفى صدام. مصطفى صدام عادل. اتمنى صوارك. عادل ابراهيم. جاي صور؟ ناشد ناشد يوصل لترامب. خل اخذ لها جولة، والله خل اخذ لها جولة. يا اهلا وسهلا. اليوم لعبت برشلونة ومنو؟ برشلونة اليوم. من اليوم يفوز؟ اليوم من يفوز؟ برشلونة. برشلونة ان شاء الله ان شاء الله. نقدم لكم الفحام المبدع سعد من 100. يلا. لا لا، ردنا ردنا. برشلونة ان شاء الله اليوم خسارة اليوم. ايش بيه برشلونة؟ ايش بيه؟ عبد الله، رايك بغداد حاليا؟ والله بغداد حلوة، اجواء حلوة. يعني هسه احسن لو قبل. طبعا اسوء. شفت الجسور. كلمتك لمحمد الشاع السوداني. والله جاي يشتغل جاي يشتغل. ترشح ولاية ثانية ان شاء الله. والله يستاهل. يستاهل. انا عبد الله ترامب يسحبنا لغاية ساكن بالعراق طلع. قل له قل له. بيا سنة عبود، بيا سنة طلعت من العراق. 14. متندم لو ما متندم؟ طلع ب 2014. متندم وما متندم، بس ان شاء الله نرجع. يا الله كلنا لك. يعني ان شاء الله بكم رجع للعراق. ان شاء الله والله. تفضل. طفت ما بيها شيء عنك. صدق؟ لا لا، هاي مو الظل. ايه الظل إيه. بس تضاعف. لا لا، موجود. بس الظل الصوت. حلو. حبيبي حبيبي. موجود. والله منورين منورين اليوم. منورين احنا اليوم بالبيروتي على الشط، وهذا نهر نهر دجله. نهر دجله دجله. حاليا نقول ما في ازمة مائية. حاليا ازمة مائية شوية نهر، لكن غرق حتى دني. طب لي جوا. والله العظيم. كله طاش الاول. هذا عادل. هاي المجاري، المجاري مال مدينة الطب الشعلة كلها. هاي المجاري يقول لك مال شنو المعاناة؟ شنو المعاناة؟ والله يعني لازم ينظفون. اي يعني التنظيف المفروض. المي هنا مياه آسنة. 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 الله اكبر. نظيفة بالكاميرا. لا والله. لا يغركم، لا يغركم التصوير. خمسة ماي عفوا. صدق الضوء يضرب. لا الضوء. شافنا مصور قام يدارينا. شنو رايك محمد الشاعر السوداني؟ شو توجه لك؟ والله اخ قحبه. لا لا لا. والله ما عيننا. شو نسوي؟ احنا نريد تعيينات. بعين. نريد تعيينات احنا خالد ابو الجسور. طور طور طور. سياسي عفوا احمد وادي. وين وجه علي؟ دولة. انا صار لي سنة متخرج، وهذا متخرج، وهذا متخرج. انا تعيينات. انا يتيم وحيد هسه انت. طالب ترام. عمي خليه عضو الجسور ناشد يعيننا. رئيس الوزراء المحترم محمد الشاعر السوداني. خلي بال على هاي الشباب العراقيين. اي والله. بس انا عندي بس علف احمد جميع انا موجود هنا تكفى ثلاثة لقاءات. واحد. برشلونة قوية. انت شو تتوقع؟ والله اتوقع برشلونة فايزه، بس ان شاء الله تخسر. شنو توقعاتكم لبرشلونة؟ 2-1 نيوكاسل. ان شاء الله. هذا خاين. ان شاء الله يعني الحمد لله والشكر. الحمد لله. الحمد لله. ان شاء الله برشلونة تخسر. لا والله ان شاء الله منو. خيانة خيانة. قوية برشلونة. اي حجي. السنة قوية. ان شاء الله الموسم هذا راح. انتظركم ورا اللعبة. ورا اللعبة نشوف. احتمال. نشوف. صورنا هذا وين في الورق. 2-1 المن 2-1. برشلونة لو برشلونة؟ اي برشلونة. عمي طلعت برشلونة.